بقع زيت الطرح من اكتر البقع اللي بتواجه الستات المحجبه في الطرح بتاعتهم، عشان كده في الفيديو ده هقول لكم على طريقه سحريه هتقدروا تطلعوا بيها اي بقع زيت موجوده في الطرح بتاعتكم بكل سهوله مهما كان حجم البقع. كل اللي عليكم تصلوا على النبي وكملوا الفيديو مع بعض للاخر. زي ما انتم شايفين اهوت حجم بقع الزيت اللي موجوده في الطرحه، وهحاول ارشها بالميه اهوت واحاول انشفها عشان تصدقوا ان دي فعلا بقعه زيت. هنجيب بقى اي حاجه فاضيه وهنفضي فيها شويه كلوركس الوان، وهنحط عليهم شويه سائل غسيل اطباق، وهنحط عليهم شويه خل. نقلبهم في بعض بالشكل ده كده، وهنسيب فيهم الطرحه لمده 5 دقايق. بعد كده بقى ممكن ناخدها بالخلطه بتاعتها، ممكن نحطها في الغساله او ممكن نغسلها على ايدينا بره، بس انا هنا هغسلها على ايدي بره عشان اوريكم النتيجه بعد ما خلصت. نفركها في بعض كويس بالشكل اللي انتوا شايفينه ده، وبعد كده بقى بنجيب اي حاجه فيها شويه ميه وبعد كده بنشطفها. وانا هنا كمان هحاول انشفها اهوت بالمكوى قدامكم عشان تشوفوا النتيجه برضو بعد ما اتغسل. الحمد لله اهوت مفيش اي اثر لبقع الزيت. ما تنساش بقى تعمل لايك وشير للفيديو ده عشان يقدر يوصل لاكتر عدد من الناس تقدر تستفاد وناخد ثواب سوا.